هذا اخوك، صارنا هواي ما مدورين بيت. نريد نروح مغامرة. شني بس العالم هاي يصوروا هاي مغامرة. خل اروح اقول له. خوي قعد. ها منو مات؟ منو عايش؟ منو مات؟ خل تجني ترقص من مش هذا بيتنا اليوم، هذا بيت بصفنا جديد مسكون. خل نروح نطب له. لا لا لا، عم اخاف، انا جبان. عم شنو جبانك؟ انت بالسادس، انا بالخامس، يعني فرق هواي. لا ماكو فرق، بس نقص واحد، قصدي زود واحد صار انت بالخامس. لا لا، خل نروح نطب. ايش بيك؟ لا لا، ما اريد، انا ما اريد. لا اروح انا وحدي. لا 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 لا، راح اروح وراك. يلا يلا تعال خلينا نطلع. هذا بيت يما، انا اكره القصر لان القصر يكون مرعب ويخوف. هسه انت ما لك دخل، مو داك ايش قد تخاف. امشي امشي، خل نطب له. إيه، اطلع اطلع لك، تعود جبون. امشي امشي. يما هذا ولد تكتب لي اليوم هلا اقتلك. عرفني شو تريد مني؟ عرفني اليوم هلا اقتلك. انا ما احبك، انا ما احب اشوف واحد يقتل قدامي. امشي امشي امشي، عفني بحالي حباب، عفني بحالي. ليش؟